مروكي، شنو هذا؟ خيال علمي؟ خويا هاكوكي، هذا روبو خدام بالذكاء الاصطناعي. والله لا يبان شباب، حاب نجيب فحالو يا اخو. خيطوا ليك الذكاء الاصطناعي، خيطوا ليك. ايه مرحبا، ولكن خاصك تعرف جوج حوايج. قول، راني نسمع. الحاجة الاولى، هذا الروبو راه اذكى من الرئيس ديالكم باضعاف مضاعفه. وهذه حاجة باينة يا اخو. الحاجة الثانية، راه ما كيحملش تكذوب. ها انت، انا نسولك وجاوبني باش تجرب. سقسي نشوف يا اخو. السؤال الاول، واش انت جزائري؟ جزائري ابا عن جد. واش بصح كتقولوا خاوه خاوه وفي الكواليس عداوة عداوة؟ لا لا يا اخو، خوتنا مراك عزاز علينا. كذاب كذاب كذاب، خلي ضربوه خلي ضربوه. شو هذا يا اخو؟ طلبني وطلحلا. مازال ما شتي والو، غتسنى. السؤال رقم جوج، شكون كيحكم في الجزائر؟ السي عبد المجيد المغبون. وناري على كذاب، وناري على كذاب، وناري على كذاب. اي طلبني وطلحلا. راه خاصك تقول الصراحة باش ما يضربكش. يلا ركز وبشويه عليك. اللي كيحكم هو شنقريحه. دابا انت دويتي. الا خيروك بين تبقى في الجزائر ولا تمشي تعيش في فرنسا؟ ما نروحش فرنسا لو كان يعطوني بحر ديال دراهم يا اخو. وناري على كذاب، وناري على كذاب، وناري على كذاب. القتلى القتلى القتلى.